Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonsoir, chers élèves. J'espère que vous allez bien. Et j'espère que vous avez passé de bonnes vacances cette semaine-là. Ou la semaine dernière, je pense. Alors, غادي de la vidéo غادي نكمل لكم les exercices ديال la page 165 حيتاش كاينه عطله كنظن عطله بعض الجهات ما فيهمش ما نعرف على حسب يمكن الجهات. Donc هنا raisonne à partir de la deuxième hypothèse dans les situations suivantes. Donc كنت هذا خدمت معكم الصفحه 164 كيفاش تدير واحد لو ريزونمون. يعني كتحط اول حاجه لو في كتحط الفعل اللي وقع من بعد كدير لو بروميير هيبوثيز الفرضيه الاولى دوزيام هيبوثيز الفرضيه الثانيه ومن بعد كديفلوبي ديك الفرضيه اللي كتلقاها انها مناسبه اكثر وكتعطي في التالي لا ديدكسيون يعني كتعطي الاستنتاج النهائي اللي خديتيه من ديك لو ريزونمون. هذا هو اذا احنا داكشي اللي غنديرو غنكتبو ان ريزونمون. هما عاطينا لو في عطانا البروميير هيبوثيز عطاونا الدوزيام هيبوثيز حنا غادي نعمرو هاد لي ريزونمون اللي غنديرو raisonner à partir de la deuxième hypothèse dans les situations suivantes. donc غنريزونيو من خلال l'hypothèse الثانيه. اذا هنا لو في الاولاني ان incendie de forêt حريق في الغابه. première hypothèse يعني السبب اللي غيكون اساسي هو لو ميغو دو سيجاريت يعني بعد لو ميغو دو سيجاريت هما داك المتبقيات ديال السجائر. دوزيام هيبوثيز فو دي كومبور ديك العافيه اللي كيخليو معسكرات ديال المخيم معسكر المخيم شي وحدين كانوا تمايا وخلاو العافيه ما طفوهاش وتسببات في الحريق ديال الغابه. دونك حنا غادي نعطيو ان ريزونمون كومون فير اون تري سامبل. دونك انا خديت هاد المعلومات هما اللي كنعتمد عليهم. باغ اكزومبل لو ريزونمون الاول غنكتب l'incendie qui s'est propagé ديك الحريق اللي انتشر propagé par exemple dans la forêt اللي انتشر dans la forêt. عندي مشكل مع الكتابة كبيرة بزاف. aurait été provoqué غيكون يعني اللي سببها aurait été provoqué par donc كنحطوا ليبوتيز الاولانيه في الاول. l'incendie qui s'est propagé dans la forêt الحريق اللي انتشر في الغابه aurait يعني كنخدموا الكونديسيونيل هنا conditionné passé aurait été provoqué par un mégot de cigarette بونت الكارو بالمعنى بالدارجه كنقولوها mégot de cigarette حسب الشي بعضين قالوا selon بحال خديت من هنا كاين دي اكسبرسيون اللي اعتمدت عليهم من هنايا تعقلوا عليهم selon certains حسب البعض ما تخدنيش بلاصه هنا selon certains حسب البعض virgule mais ولكن selon d'autres ولكن حسب البعض الآخر selon d'autres il aurait été A-U-R-A-I-T il aurait été causé غيكون السبب ديال هاد العافية il aurait été causé par le feu des campeurs ديال الناس اللي كيكونوا في المخيم. لو كومب هو المخيم معسكر التخييم لي كومبور. ولكن في هذا الاخيره ليبوتيز الثانيه هو اللي غادي نعتمدوا عليها. en effet plusieurs ولا في النتيجه plusieurs traces
ولكن لقينا بزاف ديال لي traces on a fait plusieurs traces des campeurs on était trouvé لقاو بزاف ديال الاثار ديال التخييم في ديك البلاصه دي ما قداتنيش البلاصه عرفتي فين نكتبها نهبط لهنا ونكتبها on était des campeurs on était trouvés دونك هذا هو الريزونمون الاولاني دونك كتاخذوا لو في هو الاولاني l'incendie ولكن كنزيدوا تهضروا عليه شويه l'incendie un incendie de forêt l'incendie qui s'est propagé dans la forêt الحريق اللي انتشر في الغابه كنحطوا البروميير هيبوثيز aurait été provoqué هاد العباره هذه كتعقلوا عليها aurait été provoqué غيكون السبب ديالها par un mégot شوف انا ما كتبش هنا par un mégot هيا par un mégot de cigarette هي هذه اللي كتبت انا هنا par un mégot de cigarette selon certains حسب البعض selon certains نزيد اس هنا mais selon d'autres ولكن حسب البعض الآخر il aurait été causé غيكون السبب ديالها par le feu des campeurs غيكون السبب ديالها هو ديك النار اللي خلاو les campeurs on a fait plusieurs traces ولكن في الواقع لقاو بزاف ديال الاثار دي campeurs on était trouvé لقاو بزاف ديال الاثار تمايا ديال هذوك الناس اللي كيخيموا معسكرات التخييم دوزيام ريزونمون غنصايبو مع بدياتنا روتار دان افيون تاخر ديال الطائره بروميير هيبوثيز شنو غيكون السبب ديالها سو غيكون ان بروبليم تكنيك يعني عطب تقني دوزيام هيبوثيز غيكون ضباب دونك حنايا غادي نكتبوا لو في كنكتبوا البروميير هيبوثيز والدوزيام هيبوثيز هي اللي كنعتمدوا عليها وكنديفلوبيوها يعني كنزيدوا نطوروا فيها اكثر اذا شنو غندير لاريفي retardée الوصول متأخر l'arrivée retardée de l'avion الوصول المتأخر مثلا حنا دابا وصلات الطيارة مثلا اعتبرت انا وصلت retardée de l'avion pourrait être causée غيكون pourrait le verbe pouvoir في الconditionnel pourrait être causée حيتاش l'arrivée غتكون نزيدو هنا par un dommage par un problème technique par un dommage technique ولا par un problème technique كنكتبو technique وكنقراو technique d'accord par un problème technique l'arrivée retardée de l'avion pourrait être causée par الجملة هاد العبارة كتحفظ في الريزونمون pourrait être causée par وكتكتبوا ليبوتيز الاولى par un problème technique ou par le brouillard بسبة الضباب le brouillard داكوغ وكناخذ هاد ليبوتيز الثانيه هي اللي كنديفلوبيها مي اون رياليتي ولكن في الواقع لو طون كان الوقت كان الجو لو طون était instable ce jour-là كان ما مستقرش لو طون était instable ce jour لا في ديك النهار ما كانش الجو هو هذاك l'arrivée retardée de l'avion pourrait être causée par un problème technique بسبب عطب تقني ou par le brouillard او لا بالضباب كنديفلوبيها كنقول مي اون رياليتي في الواقع le temps était instable ce jour-là. Troisième raisonnement اللي غنصايبو le fait هو الحدث اللي وقع ان اكسيدون اونتر ان كاميون سيترن اي ان فييكول ليجير يعني وقع واحد الحادث ما بين الكاميون سيترن
وسيترنا كتكون في ديك الكاميون موراه اي ان فييكول ليجير واحد السياره خفيفه. بروميير هيبوتيز غيكون الفيرغلا يعني انزلاق بسبب الجليد. دوزيام هيبوتيز دوبلاج انتردي يمكن وقع شي دوبلاج يعني السياره دوبلات الكاميون سيترن ولا العكس. الوغ حنا نديرو هذا لو ريزونمون غنشوفو. دونك كنكتب في الاول لو في لاكسيدون كي ايتي الحادث يعني الحادثه لاكسيدون كي ايتي entre اللي كان entre un camion نكمل هكا un camion citerne et نكتب هاد لو فينيس كما هو et un véhicule léger un véhicule léger aurait été provoqué غيكون السبب ديالو aurait كما درت قبل aurait هاد الجمله هاد aurait été provoqué كنعاودوها كيتبدل غير هاد لو في على حسب شنو يعطيكم aurait كتبت aurait été provoqué غيكون السبب ديالو provoqué aurait été provoqué par le verglas الجليد ou un doublage ولا un doublage يعني دوبلو كنقولوا دوبلو doublage interdit دونك حنا عطينا لي دوز هيبوتيز دي هيبوتيز الثانيه هي اللي كتديفلوبا اكثر. اوكي ما غتكفيش حتى هي في هاد البلاصه. هادشي اللي غنكتب هنا غنكملو هنا مي ان تيموان ولكن واحد لو تيموان ان تيموان اوكولير يعني واحد الشاهد العيان affirme la deuxième اكد لينا لا دوزيام هيبوتيز ما قدرتش غنكمل الهيبوتيز هنا او عندي ما نديركم. انا كنفضل انني نجاوب في الكتاب بنفسه لانه واخا غنجاوبكم في الورقه ما تعرفونيش علاش كنهضر لكم. الوغ داكشي علاش كنجاوب انا في هذا الكتاب هذا باش تفهموا شنو كندير فهمتوا. الوغ كمل بقات لنا جو ميفالو ياك. دونك انا هادو اقتراحات عطيتهم لكم حاولوا انكم نتوما ديروا شي اقتراحات وحدين اخرين. ما غيكونش شي تغيير كبير غيكون تغيير بسيط جدا ما هو بحال هكا غادي ديروا. نتمنى انكم تفهموا تكونوا فهمتوا فريمون. الوغ جو ميفالو السؤال كيقول ايماجين كو tu es un détective تخيل راسك انك مخبر et que tu mènes une enquête وانك دير واحد البحث pour trouver les véritables coupables باش تعرف لو فيريتابل كوبابل شكون هو المجرم الحقيقي على دانديس بمساعدة بعض المؤشرات. ايمي دي زيبوتيز اطرح بعض الفرضيات سور لي كوز ايفونتويل على الاسباب الحقيقيه دو كريم ديال الجريمه اي تير ان كونكلوزيون واعطيو في النهايه واحد استنتاج نهائي. الوغ غادي ندير لكم محاوله المهم هادشي خصو شويه ديال القنا. دونك هنا عندكم بحال هادشي اللي هنا بحال هادشي غناخذوا دي زيكسبرسيون نيت من هنا. اول حاجه غنحطوا لو في كما درنا كتحطوا لو في يعني شنو وقع شنو هو الموت او لا حريق او لا جريمه قتل او المهم شي حاجه كتحطوا له في قبالتكم. la mort de la victime de cette manière mystérieuse الموت ديال الضحيه بهذه الطريقه mystérieuse الطريقه الغريبه تؤدي à de nombreuses hypothèses
nombreuses hypothèses. De nombreuses hypothèses. La mort de la victime de cette manière mystérieuse conduit à de nombreuses hypothèses. Donc هذا حطيت انا لو في دابا حطيت قبالتي لو في دونك انا نعطي لي زيبوتيز وفي التالي غنحط لي ريزونمون ديالي. دونك انا مثلا غنقترح في الاول اول حاجه كتبان مثلا في هذه الجريمه ديال القتل الغريبه الضحيه انتحرت. La victime s'est suicidée. Elle se serait suicidée. تقدر تكون انتحرت par un pistolet, par بفردي pistolet. هذه هي الفرضية الأولى. ولكن يعني ولكن le rapport le rapport du médecin يعني خديت هاد العبارة نيت من هنايا du médecin légiste طبيب الشرعي médecin légiste. La mort de la victime de cette manière mystérieuse الموت ديال الضحية بهذه الطريقة الغريبة العجيبة conduit à de nombreuses hypothèses et se serait suicidée par un pistolet غتكون مات بالبيستولي انتحرت بالبيستولي. ولكن الرابور تقرير ديال الطب الشرعي سينيال كيبين على سينيال que le coupable tire d'une distance sur la victime d'une distance plus de 100 سنتيمتر يعني اكثر من الذراع ديال ديك الضحيه. وفي التالي كنعطي الاستنتاج ديالي c'est-à-dire que l'hypothèse هذا كيبين على ان l'hypothèse d'un meurtre qui serait الفرضية ديال القتل qui serait vrai اللي غتكون حقيقية. La mort de la victime de cette manière mystérieuse conduit à de nombreuses hypothèses. شرحتها لكم. Et se serait suicidé par un pistolet. شرحتها. Or le rapport ولكن التقرير ديال الميدسان ليجيست الشرعي signale que le coupable كيبين على أن المتهم أو المجرم تيرا على الضحيه دون ديستانس اكثر من 100 سنتيمتر سيتادير ماشي هي اللي غتكون تيرات على راسها لان التيراج ديال ديك الاخر كان بعيد لانهم هما عبروا ديك الجهد ديال القرطاسه اللي ضربت في الضحيه كيفاش تضربت فيها واستنتجوا المسافه وبالتالي ما غاديش تكون هي اللي تيرات على راسها دونك غيكون شي حد اخر اللي تير عليها سيتادير كو ليبوتيز مورت كي سوري فري هي اللي غادي تكون حقيقيه. كنتمنى نكون فتكم في هذا الفيديو هذه وانكم تكونوا فهمتوا الطريقه كيفاش غنديروا ان ريزونمون باغ اون هيبوتيز. دونك هذه هي الطريقه وان شاء الله انا غاديه معكم ايتاب باغ ايتاب. دونك انا كنعطيكم اقتراحات انا ماشي هنا كنعطيكم اجوبه اللي غادي تمشيو فقط وتعطيوهم الاساسيات ديالكم وانتم نايضين لا هادشي حاولوا انكم تدربوا عليه وانكم تفهموه لانه يتحدكم نهار الجهوي والا تدربتوا عليه كونوا على يقين ما غتحتاجوا حتى شي واحد يوريكم غادي تكونوا فاهمين شنو غديروا. واخا يكون مبدل الموضوع ما غيهضر لكمش في واحد لو جونغ بوليسي يهضر لكم في واحد لو جونغ واحد اخر مثلا ولكن غادي يكون عندكم الطرق لي تكنيك هانتوما في يديكم كيفاش ديروا. الوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا كليكيو على جيم فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله واللي جا جديد مرحبا به. كنتمنى هادشي يكون الفائده للجميع. وملاحظه اخرى هاد الايام الشم واخا كنكليكي على جيم ما كتبغيش تطلع
الوغ حاولوا انكم تكليكو تعاودوا تكليكو باش تطلع جيم، لان جيم ديالكم مهمه بالنسبه ليا بزاف، والله يعاونكم ويوفقكم ان شاء الله.